السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال اوبتيك جيومتريك على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا لي لونتي. الوغ غندير واحد ديفينيسيون بسيط لي لونتي. كما كنشوفوا عندنا جوج انواع ديال لي لونتي. كاين لي لونتي كونفيرجونس و لي لونتي ديفيرجونس. لي لونتي كونفيرجونس باش كنعرفوا ان كونفيرجون كنشوفوا ان الحافه ديالها كتكون رقيقه، بالنسبه لديفيرجونس كتكون الحافه غليظه. سي سامبلومون. الوغ بالنسبه لي لونتي كونفيرجونس عندها ثلاثة الأشكال. الشكل الأول كما كنشوفوا عبارة على بلون كونفكس. عاودا بلون كونفكس يعني عبارة على ديوبتر بلون أو ديوبتر سفيريك. بالنسبة للبيو كونفكس بي كونفكس كنشوفوا أنها عبارة على جوج كونفكس. هانتا عبارة على ديوبتر سفيريك أو عبارة على ديوبتر سفيريك بجهة الأخرى. بالنسبة مينيسك كونفيرجونس. الوغ بالنسبه الشكل الاخرين كما كنشوفوا بلون كونكاف. كما كنشوفوا انها عباره على بلون وعباره على كونكاف، يعني عباره على ديوبتر بلون او ديوبتر سفيريك. كما كنشوفوا عباره على جوج ديوبتر سفيريك كما كنسميوها بيو كونكاف، والاخرى مينيسك ديفيرجون. الوغ بالنسبه حنا في التمارين ما كنخدموش بهذا الرموز هادو، الوغ كنخدموا غير بهذا الشكل هذا. الوغ غنخدمو بهذا بيو كونفكس، والاخر او بيو كونكاف. صافي، بيو كونفكس او بيو كونكاف. في التمارين ما كنحطوش هذا الرمز ولا هذا الرمز، لا كنحطو هذا الرمز. هذا الرمز الا شتي هذا الرمز عباره على لونتي كونفيرجونس. الوغ لي لونتي كونفيرجون كنرمزو لها بدو فليش كما كنشوفو. الوغ او لي لونتي ديفيرجونت كما كنشوفو انها كنرمزو لها بهذا الشكل هذا. كما كنشوفو ان اللوميير كيكون اون باراليل في الديبار كما كنشوفو، وكيتلاصق بتخوا كما كنشوفو اللوميير كيتلاصقوا في واحد البوان كنسميوها اف، وهي الفوايي اف. الوغ كتسمى فوايي. نشوفوا هادشي في البارتي الثانيه. الوغ بالنسبه لي لونتي ديفيرجونت كما كنشوفوا انها ديفيرجونت يعني انه كينتشر داك اللوميير اللي عندنا في الاول كان اون باراليل. الوغ الا بغينا نحددوا لو فوايي بحال هادي كما العاده كنديروا هكا. هادشي غنشوفوه في البارتي الثانيه ان شاء الله. الوغ نشوفوا معايا. الوغ هذا هو الفوايي اف. الوغ دابا عرفنا شكون هو لونتي كونفيرجونس لونتي ديفيرجونس. لونتي كونفيرجونس كان السيمبول ديالو كنرمزولو كما كتشوف هنا، كنرمزولو بدو دو فليش كما كنشوفو، والاخرى كنرمزولو بهذا الشكل هذا، وهذا الشكل هذا كنرمزوه بالنسبه للثانيه. الوغ نشوفو البارتي الثانيه باش نفهمو مزيان اكزاكتومون لونتي كونفيرجونس او لونتي ديفيرجونس. بالنسبه لهاد البارتي هادي نشوفو فوقاش كنقولو فوايي ايماج فوايي اوبجي بالنسبه لونتي ديفيرجونت و لونتي كونفيرجونت. قبل ما ندخلو داكشي نديرو بويزيت واحد التسميات. الوغ بالنسبه لهذا كيتسمى لاكس اوبتيك دلتا. الوغ هاد لاكس اوبتيك كنعرفو انه كيكون عنده هنايا ما يسمى بلونتي كونفيرجونس، وإلا كان على هاد الشكل هكا فإنه كيكون ديفيرجون. صافي. الوغ هاد البوان او هادي كتسمى سونتر اوبتيك. هاد البوان او كتسمى سونتر اوبتيك. هاد الاف هادي كتسمى الفوايي، وهاد الفوايي هذا هو اللي بغينا حنا ندرسو فوقاش كيكون فوايي ايماج وفوقاش كيكون فوايي اوبجي. هذا مهم بزاف نعرفوه. الوغ الا كان علمن هاد اف هذا علمن كنقولوا انها فوايي ايماج، والا كان على اليسار كنقولوا انها اوبجي. ساهل. عكس لي لونتي ديفيرجونس. بالنسبه للكونفيرجونس راه ماشي بحال ديفيرجونس. ديفيرجونس العكس ديالها، الا كان علمن ما كنقولوش ايماج، كنقولوا الفوايي اوبجي. الا كان على اليسار كنقولوا فوايي ايماج. سي سامبلومون. دابا نشوفوا ديستونس فوكال. الوغ ديستونس فوكال سي سامبلومون كنرمزو لها اما باف بريم ولا اف على حساب الديستونس فوكال اللي عندنا. الديستونس الاولى بالنسبه لونتي كونفيرجونس ها هي ديستونس فوكال، وهي اف بريم كتساوي لنا المسافه او اف. كنعرفوا انها اتجاه ديما هكا بلس. صافي سي بيان. الوغ اف بريم كتساوي لنا او اف يعني هذا هو الديستونس
فوكال، كتسمى ديستونس فوكال. كيقول كالكولي ديستونس فوكال، خاصكم نعرف انها المسافه او اف بريم. بالنسبه للاوبجي الا بغينا نكالكوليو ديستونس فوكال وهي او اف كما كنشوفوا هنايا. او اف هذه كيما كنرمزوا لها باف، اما اف اما اف بريم. ديستونس فوكال بالنسبه للايماج كنقولوا لها اف بريم، وبالنسبه للاوبجي كنرمزوا لها باف هذه. الوغ حيث ان اف بريم كتساوي موان اف، يعني ان هذه المسافه هذه ديال فواي ايماج غتعطينا نفس المسافه بالنسبه لفواي اوبجي ديال هذا الايماج هذا. صافي، الا كان عندنا واحد الاوبجي وبغينا نديرو واحد الايماج، داك الايماج كيكون نفس المسافه ما بينه وما بين داك الفوايي ديال الايماج والفوايي ديال الاوبجي. الوغ وحاجه اخرى باش نعرفوا انها لي لونتي كونفيرجونس. لي لونتي كونفيرجونس بالنسبه هنايا كتبوها هنايا، نسيت ما كتبتهاش. لي لونتي كونفيرجونس اشنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا ديما الفوايي اف نرمزو اف بريم كيكون توجور موجب. صافي، الا كان الفوايي موجب عرفوا انها كونفيرجونس اف بريم ديال الايماج. الوغ الا جبنا ديال الايماج هنايا، شحال هو اف بريم؟ كتساوي او اف بريم. ها هي او اف. او اف نفس السونس، نفس الاتجاه ديال البلوس. الوغ داكشي علاش كنقولوا انها كونفيرجونس. الا قال لك البروف اون ا اف بريم ستريكتومون بوزيتيف، عطينا النوعيه ديال هاد لونتي كتقول له انها كونفيرجونس سي سامبلومون. وبالنسبه للبارتي الاخرى كما كنشوفوا ديفيرجونس، اشنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا اف بريم كي داير نيجاتيف. الوغ الا كان عندنا اف بريم ديال الايماج نيجاتيف كما كنشوفوا ان توجور كان السلم كنديروا له هكا بلس وهكا من الفوق بلس، ياك بعدا اتجاه بلس والفوق بلس. كما كنشوفوا ان او اف عكس الاتجاه ديال البلس، يعني نيجاتيف. حيت كنقولوا نيجاتيف يعني انها لو لونتي ديفيرجونس. الوغ ديفيرجونس. الوغ بالنسبه للفيرجونس اشنو عندنا؟ هي كنرمزوا لها بالسي، والسي كتساوي لنا واحد على الفوي سي سامبل على ديستونس فوكال عفوا. سي سامبلومون هذه الوحده ديالها كتكون بالمتر. المتر يعني الوحده ديال هذه متر، الوحده ديال هذه متر موان زان، لانه كيطلع هذا كيطلع فوق يعني متر موان زان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هذا البارتي. سي سامبلومون هذا هي ديفينيسيون ديال لونتي كونفيرجون ديفيرجون. عرفنا بلي لونتي. الوغ البارتي الجايه ان شاء الله نتلاقاو في اوبتيك جيومتري.